السلام عليكم ورحمة الله. الخوت، انا في هذا الفيديو كنخاطب الناس اللي كيقلبوا على المليح والناس اللي كيقلبوا على شي فيسوز يعني خيالية ومسمومه وحاره، اللهم بارك. هاد الفيسوز الاخوان كانت دازت عندي شحال هادي واحد الحبة يعني، وسبحان الله بهراتني هاد الفيسوز الاخوان، كانت دازت عندي، المهم حيرتني سنين وهي عندي في واحد المانيطه، وفاش جبتها نخدم بها لقيت ال batterie ديالها مازال عامر وال batterie ديالها ما كيخواش دغيا، اللهم بارك. المهم هذا الاخوان ما نطولش عليكم، المهم راه ليثيوم وراها d'origine الاخوان، جات من الخارج، ماشي سلعه ديال الشين، راه جات من برا، جاب واحد ال vacances. هانتوما شوفوا الخدمة ديالها، اللهم بارك، بسم الله. حارة حارة، اللهم بارك، ما كتوقفش، اللهم بارك. شوف finition، اللهم بارك الاخوان، راه قوية بزاف.